غذاء رياضي. التغذية الرياضية هي نوع خاص من التغذية يتم إعداده من حيث تحسين كل من التدريب والأداء الرياضي للرياضيين حسب نوع الرياضة التي يمارسونها، سواء كانوا يمشون، أو بيلاتيس، أو لياقة، أو يجرون ماراثونا. بغض النظر عن نوع الرياضة التي يمارسونها، يجب إطعامهم بشكل صحي من أجل حماية صحة الرياضيين، وزيادة قدرتهم على التحمل، وتحسين مهارات التركيز والانتباه لديهم، والاستفادة القصوى من الرياضة. كيف يجب أن تكون تغذية الرياضيين؟ يزداد أداء الرياضيين بشكل إيجابي عند قيامهم بالتدريب المناسب وتناول الطعام الصحي بأسلوب حياة مناسب. من بين العوامل التي تؤثر على النظام الغذائي للناس، تعتبر حالة النشاط البدني للأشخاص مهمة أيضا. يؤثر نوع الرياضة ومدتها وتكرارها أيضا على النظام الغذائي والاحتياجات الغذائية لمن يتمتعون بحياة رياضية نشطة. يعطي الرياضيون أهمية للسوائل وأنواع المغذيات الكبيرة والكميات والأوقات التي يحتاجون إليها للتغذية. بالإضافة إلى ذلك، فإنهم يحددون كيف وبأي نسبة يجب استخدام الفيتامينات والمعادن والمكملات التكميلية. تختلف احتياجات الطاقة والغذاء حسب العمر والجنس والوزن والطول والمجال وتكرار ممارسة الرياضة. بغض النظر عن الرياضة التي يتم ممارستها، من الضروري أن يكون لديك برنامج تغذية حسب نوع الرياضة. لماذا النظام الغذائي مهم للرياضيين؟ يتم تحديد الاحتياجات الغذائية حسب عمر الرياضيين وقدراتهم البدنية ومستوى المنافسة في المجال الذي يلعبون فيه والبيئة ومدة المنافسة والوقت الذي يقضيه خلال المباريات والعديد من العوامل الأخرى. أيا كان نوع الرياضة، فإن أداءهم أفضل في تلك الرياضة أو النشاط. يمنعهم من الإصابة، لديهم المزيد من التركيز. يشعرون بتعب أقل بعد التدريب. الرياضة والتغذية يوفر توازن الطاقة وإدارة وزن الجسم ويضمن أن يحافظ الجسم على وظائفه بالطريقة الأنسب. يمكن أن يكونوا أكثر نشاطًا إذا حصلوا على طاقة كافية من الطعام، ويمكنهم الحفاظ على كتلة عضلاتهم إذا تم تناول ما يكفي من البروتين. الوزن المناسب واحتياجات الطاقة للرياضيين. يؤثر وزن الرياضيين على نسبة الدهون ومستوى الأنسجة الخالية من الدهون والكتلة السائلة والنجاح في الفرع الرياضي والسرعة والقوة والقدرة على التحمل في أجسامهم. ليس من الصحيح اعتبار وزن الرياضيين فقط، يجب أيضا قياس مستوى الدهون في الجسم وكتلة العضلات وإدراجها في التقييم. زيادة متطلبات الطاقة أثناء ممارسة الرياضة. يحتاج الرياضيون إلى المزيد من الطاقة والعناصر الغذائية. تزداد الحاجة إلى الطاقة اعتمادا على كثافة ومدة النشاط. تؤثر شدة التمرين ومدته وشكله بشكل مباشر على الاحتياجات الغذائية. يجب أن تتضمن تغذية الرياضيين الطاقة المطلوبة وكمية كافية من السوائل. يستهلك الجسم سعرات حرارية أثناء التمرين أكثر مما يستهلكه أثناء الراحة. لهذا السبب، فإن متطلبات الطاقة والمغذيات للرياضي أعلى. عادة النظام الغذائي للرياضيين يجب أن تكون غنية بالكربوهيدرات، طبيعية في قيمة البروتين، وأقل قليلا من المعتاد في محتوى الدهون. نظرا لأن فقدان السوائل لدى الرياضيين أعلى من الأشخاص العاديين، يجب زيادة كمية الماء التي يتم تناولها. تختلف احتياجات السعرات الحرارية لكل الرياضيين. مكملات غذائية مهمة للرياضيين. الكربوهيدرات. إنها عناصر غذائية لا غنى عنها في الوجبات الغذائية ومصدر الطاقة الرئيسي للسبب. إنه أهم مكون في النظام الغذائي للرياضيين في نطاق التغذية الرياضية. يجب بالتأكيد تضمين الكربوهيدرات المعقدة مثل المعكرونة والأرز والخبز والبقوليات والخضروات في برامج التغذية للرياضيين. يتم تخزين الكربوهيدرات في العضلات والكبد على شكل جليكوجين.
الجليكوجينات هي مصادر طاقة سريعة لأنشطة العضلات. أثناء التمرين، يتم استخدام الجليكوجين المخزن في العضلات. مع اتباع نظام غذائي عالي الكربوهيدرات، يمكن للرياضيين زيادة مخازن الجليكوجين الموجودة لديهم بمقدار 1 إلى 2 مرات. كما تزيد مخازن الجليكوجين الكافية للرياضيين من قدرتهم على التحمل. عادة ما تخزن العضلات ما يكفي من الجليكوجين لمدة 6 إلى 9 دقيقة من التمارين، ويتم استهلاك الكربوهيدرات ويتم تجديد هذه المخازن حسب الحاجة بين التمارين. مع عدم كفاية استهلاك الكربوهيدرات، تتعب العضلات ويتأثر الأداء بشكل سلبي. النقص المفرط أو استنفاد مخازن الجليكوجين للرياضيين يمكن أن يسبب التعب المزمن. لهذا السبب، تشكل مصادر الكربوهيدرات غالبية الطاقة اليومية المتوفرة. يجب أن يستهلك الرياضيون 6 إلى 70% من طاقتهم اليومية من الأطعمة التي تحتوي على الكربوهيدرات. في الرياضات التي تتطلب التحمل، يمكن أن تصل هذه القيمة إلى 75%. في نطاق التغذية الرياضية، يمكن أيضا حساب معدل الكربوهيدرات المراد استهلاكه وفقا لوزن الجسم. اعتمادا على مدة وشدة التمرين، من المناسب تناول 5 إلى 10 كجم من الكربوهيدرات يوميا. يجب تناول الأطعمة والمشروبات الغنية بالكربوهيدرات قبل التمرين وأثناءه وبعده. البروتينات. أهم مهمة البروتين لمن يمارس الرياضة: بناء العضلات وإصلاحها. يمكن تلبية متطلبات البروتين من الأطعمة الحيوانية مثل الحليب ومنتجات الألبان والأسماك واللحوم والبيض والدجاج والبقوليات. إن متطلبات البروتين لدى المتمرنين والرياضيين ذوي المستوى العالي أعلى بحوالي 1 إلى 2 من الأفراد غير النشطين. يجب توفير 10 إلى 15% من السعرات الحرارية اليومية من البروتين. حسب أوزان الجسم، الكمية الموصى بها لرياضي التحمل هي 1.0 إلى 1.5 كجم يوميا، والكمية الموصى بها لرياضيين القوة هي 1.5 إلى 1.8 كجم. تختلف كمية البروتين التي يحتاجها الرياضيون في نطاق التغذية الرياضية حسب الجنس ومستوى الحالة ونوع التمرين ووزن الجسم وإجمالي احتياجات الطاقة اليومية واستهلاك الكربوهيدرات. أثناء التمرين، خاصة عندما يكون تخزين الكربوهيدرات منخفضا بشكل مفرط، يتم استخدام البروتين كمصدر للطاقة، وهو أمر مهم جدا للرياضيين بسبب واجباته. يتم استخدام البروتين الذي يستهلك أكثر مما يحتاجه الجسم كطاقة ويتم تخزينه على شكل دهون. استهلاك الكثير من البروتين يسبب فقدان الكالسيوم من الجسم مع السوائل والبول. زيوت هم مصدر الطاقة الرئيسي للجسم. من أجل أخذ الفيتامينات القابلة للذوبان في الدهون هو D و E و K في الجسم ولتجنب مشاكل الجهاز الهضمي، من الضروري تناول الأطعمة التي تحتوي على مصادر دهنية في الجسم. كمتطلب للتغذية الرياضية، يجب توفير 20 إلى 27% من معدل الطاقة اليومي من الدهون. يمكن أن يتأثر الأداء سلبا بسبب انخفاض نسبة الكربوهيدرات إلى جانب زيادة استهلاك الدهون. ومع ذلك، فقد ورد أيضا في الدراسات أن استهلاك الدهون أقل من 20% يؤثر سلبا على الأداء والدهون في الدم. الفيتامينات والمعادن. النظام الغذائي الذي يتكون من مجموعة متنوعة من الأطعمة التي تلبي احتياجات الطاقة المتزايدة للرياضيين يوفر أيضا الفيتامينات والمعادن الكافية. فيتامينات باء خاصة أكثر عند الرياضيين. تدعم فيتامينات باء مثل النياسين والريبوفلافين والثيامين والبيوتين تكوين الطاقة أثناء التمرين. حمض الفوليك وفيتامين باء 12 ضروريان لتخليق البروتين وبناء الأنسجة وإصلاحها.
في الدراسات التي أجريت في مجال التغذية الرياضية، تبين أن تناول الكثير من البروتين ليس له أي تأثير على زيادة أداء التمرين. المعادن أيضًا لها دور مهم جدًا في الأداء. عندما تزداد شدة التمرين، يتأثر مخزون الجسم من الكالسيوم والبوتاسيوم والصوديوم والحديد. الموارد المعدنية فعالة في النقل العصبي وتقلص العضلات ونقل الأكسجين للرياضيين. من أهم المعادن للرياضيين الكالسيوم والحديد. يعمل الكالسيوم في تخثر الدم، والتواصل العصبي، والتحكم في ضربات القلب. الجبن والزبادي والحليب والبذور الزيتية والبقوليات والخضروات الخضراء من بين الأطعمة الغنية بالكالسيوم. معدن الحديد، من ناحية أخرى، مسؤول عن نقل الأكسجين إلى العضلات. الأكسجين ضروري أثناء إنتاج الطاقة. إذا كان هناك نقص في معدن الحديد في الدم، يمكن أن يتعب الرياضيون بسرعة. لذلك، فإن معدن الحديد مهم جدا للتغذية الرياضية. الكبد، والخضروات الورقية الخضراء، والدبس، والفواكه المجففة والبقوليات من الأطعمة التي تحتوي على الحديد. سائل. مسألة أخرى مهمة في التغذية الرياضية هي استهلاك السوائل. أثناء التمرين، لا ينبغي أبدا إهمال استهلاك السوائل. اعتمادا على كمية العضلات في الجسم، فإن 50 إلى 70% من الوزن عبارة عن ماء. لقد تقرر أن أداء الرياضيين الذين يحافظون على توازن السوائل في الجسم خلال التمرين أعلى. يمكن أن يؤدي فقدان الماء من الجسم إلى تقليل أداء الرياضيين. من أجل ضمان ترطيب جيد، يجب معرفة متطلبات السوائل الفردية. من أجل الحفاظ على توازن السوائل في الجسم، يجب على الرياضيين تناول 2، 3، 4، 5، 0، 6، 5، 0 مل من السوائل قبل التمرين. يوصى بشرب 106 إلى 306 مل من الماء في بداية التمرين، ثم كل 10 إلى 20 دقيقة. يجب أن تحتوي المشروبات الرياضية الموصى بها على 5 إلى 8% كربوهيدرات، ويجب تناول هذه المشروبات أثناء التمارين التي تزيد عن ساعة. معدل فقدان السوائل من خلال العرق أعلى منه في الأفراد العاديين. من أجل تعويض المياه المفقودة، يجب تحديد المشروبات التي سيتم استخدامها بشكل جيد وبأي نسبة كمتطلب للتغذية الرياضية. إذا أعجبك الفيديو، لا تنسى الاشتراك ومشاركته مع أصدقائك وتعليق تشجيعا لنا لكي نستمر بنشر المزيد.